بسبوسه لطيفه جدا على الكب كيك. كل حاجه بقت كب كيك، فاحنا هنعمل بسبوسه كب كيك. دي السيمولينا، زبده، زبادي، سكر، بيكنج باودر مع بيكنج سودا، فانيليا، وطبعا السيرب اللي احنا بنستعمله اللي هو الشربات اللي بنعقده ده، اللي هو السكر مع الليمون مع الميه. طيب دلوقتي هنحط هنا السميد، وهحط السكر والبيكنج باودر على البيكنج سودا، وهحط كل الحاجات اللي ايه السايله مع بعض. خلوني بس اعمل ايه اقلب كده شويه، وفي النص كده هنزل بالزبادي والفانيليا بس عشان تمسك لي الحكايه حلو. ممكن ومش ممكن، يعني انا مش عايزاها تفور ولا تعمل حاجات دي، انا بس بسيح. حلوه قوي. ونيجي كده هنا، هوب هيلا بيلا، نبتدي بقى نقلب من جوه لبره. نجيب بقى زي ما اتفقنا دي كب كيك بسبوسه، بس هزود هنا شويه وازود هنا شويه. ليه ما بنوسخش اطباق كتير؟ ما احنا لازم ناكل الحاجه وتبقى تحت بقنا برضو. بس ندخلها الفرن.